21 يوم ديال الغياب ديالي على الدار ديالي. البنات، كما كتشوفوا، اليوم جيت البارح بالليل وعيانه. عرفتوا لا جيتي راه ما تقدري ديري والو، الدوش والنعاس، صافي، هادشي اللي درت. ما وصلناش بكري. واليوم اختي غادي نوض نعري هادشي ونشوف راه الدنيا عامرة غبره. راه عرفتوا شهر و20 يوم راه ماشي سهله. وغنوريكم البنات، ساليت البالكو هو الاول، مع جمعته دخلته عندي للدار، ساليته هو الاول. غنوريكم البنات الربيع، واحد الغرس كيفاش يبقى حتى ترجعي، ما يموت ما حتى حاجه. يلا، البالكو هو الاول. هادشي كنت جامعاه مدخلاه هنا حدا فين دزت صورت، كنت حاطاه فين كنت نصور دابا في قاع الدار في الصالون. درت شي على شي وغطيته وخليته الكراسة وكلشي. شوفوا البنات، شهر و20 يوم، شهر و20 يوم وهو الغرس هكا. ها انتم، كي هذا كي هذا، ما وقع ليه حتى حاجه. السر البنات، هتشدي بانيو. ها انت باقي ما حيدتوش، بدكم تشوفوه. كنت معمره البانيو حتى لهنا. بانيو عاد تعمريه بالماء وعاد تخلي فيه هذا، وغتشدي جوج قراعي تاع سيدي حرازم، عاد تقبيهم غير بالنفتاحه، جوج تقبات، عاد ديري وحده هنا وحده هنا. كي درت لهذا كي درت لهذا. البنات، تبارك الله، باقي هو هو شهر و20 يوم، وانا خلاه في وسط الدار، في وسط قاع الدار، ما خرجتوش برا، ومسدوده الدار كلها. شوفوا كي باقي، الصراحة باقي هو هو. هذا السر. يلا البنات، دابا عفوا، نخمل نحيد هذا الشيء وانا معاكم مع ما مغطياهم. شفتي جامعه كلشي تمايا مخاد، وعرفتوا الغبرة كي لقيت الدنيا الصراحه. ها غنحيد كلشي دابا، مع خفت من الفوتويات عمرو ليا غبرة. ها كلشي كنت مغطياه، وغادي نعاود ان شاء الله نقاد الفوتويات ديالي، غادي نشطب نمسح الغبرة وهاني معاكم. بنات، كما كتشوفوا، يلا مسحت الطبلة حتى كيقطع الغبابر، كلها تمسحات مزيان، بدلت لها nappe وبدها نتوما الفوتويات كما كتشوفوا حتى هما عريتهم ودرتهم بحال هكا. ما عنديش aspirateur، خصني ناخذها. درت لهم غير بحال هكا من الغبابر. مسحت هاد الطبلة هي اللي عندي البنات، باقي ما خديتش الطبلة ديال الفوتويات. عندي هذه كانت ديال البالكو ومعديه بها وصافي، حتى ناخذ ان شاء الله الطبلة ديال ال fauteuil. صافي، البخور ديالي درتو هنا كما كتشوفوا. غادي ندير دابا شوية الفاخر وغندير بعدا البخور وهاني معاكم. يلا هي معايا نوريك البواطه ديال هذا البخور اللي كيحمق. الا لقيتيه شريه، ما تندميش عليه. البنات، هاد ريحه البخور راه كيحمق. اللي شفتوني دابا جبت درت هنا وصايب بخرت الدار كما كتشوفوا. الله يا ربي على ريحه وعلى راحه. صباقي ليا دابا البنات بيت النعاس، غنمشي نبدل حتى هو les ors. مع البارح حيدت داكشي اللي خليت تمايا ونعست حتى الصباح. غنبدل les ors وغنديكم معايا ان شاء الله، عاد تشوفوا واحد ال cadeau عطات لي واحد السيده، غنوريه لكم وغنفرشوا وغنشاركوا معاكم. كما كتشوفوا البنات، بعد ما بخرت الصالون ديالي ساليتو ودرت الغديوه، جا ولدي من المدرسه، تغديت. نتوما هما للخير اللي قسم الله، ومشيت نعست، ضربتها بواحد النعيسه. عييت، مع راه كتعرفوا السفر كيعيي ماشي كيدير. عييت البنات، تكيت حتى لدابا ونط. اللي غادي نقاد معكم البيت ديال النعاس ديالي. ما قدرتش عاود ننعس فيه، ما حيد داك الفوقاني اللي كنت مغطيه به الناموسيه، وما قدرتش ننعس على هذا بوحدو. وكما كتشوفوا، الشهر و23 يوم تبارك الله، ما تقدريش تنعسي في الفراش اللي خليتي الصراحه. وبغا ندير هاد les ors، عجبوني، هادو هما اللي غادي ندير. علاش عجبوني البنات؟ عطاتو ليا صاحبه بنتي خديجه، كنشكرها من هنايا وما رد ليها ان شاء الله في الخير. جا مني جيت عند بنتي جابت ليا cadeau اللي غزال وكيحمر لي وجه، وكنشكرها من هنايا من هذا المنبر والله العظيم، وتسمح لي بزاف. صاحبه بنتي جزائريه، ما شاء الله عليهم، ما شاء الله، بحالنا بحالهم، ما شاء الله، تقولي كنا بحال بحال، الحمد لله. المهم عطاتني هذا ال cadeau يزار كما كتشوفوا البنات، هانتوما التحتاني والمخاد ربعه وليزار فوقاني. وجدت cadeau اخر اختي، انت كما كتشوفي cadeau اخر. هذا اختي جاني في الطاليان، ولكني جابوه ما كنتش انا، وعطاوه لدار ولدي، جابوه لدار ولدي، ما لقاونيش وخلاوه ليا تما. كنشكرهم بزاف من هنا، ما غنقولش شكون ولكني كنشكرهم بزاف. راني توصلت بال cadeau، كنشكركم بزاف بزاف، الله يجزيكم بالخير، ما رد لكم ان شاء الله في ساعة الخير. يلا دابا اختي نقاد الناموسيه ديالي واني معاكم. المهم البنات، دابا حيدت الغطا ديال الناموس ديال المضربه باش نبدل ان شاء الله كلشي التحتاني والفوقاني. البنات، درت هاد ال gris وغادي ندير فوق الاخر القهوي ديال ليزار. هانتوما البنات اللي عطاتني صاحبه بنتي cadeau، ها هو، هذا هو اللي غادي ندير مع هذا. عنده المخاد ديالو وعنده ليزار ديالو من الفوق، وبغيت نديرو، عجبني وبغيت نديرو. انت اختي، بعد ما ساليت هذا الفراش الاول ومسحت الغبرة وجففت وكلشي، ولكني ما غنوريكم البيت ديالي حتى نسالي كلشي، حتى نطلق هذا حتى هو اللي قلت لكم البنات، راه في الفيديو في الاول من قبل ما نبدا البيت ديالي وريتكم بلا جاني cadeau عند ولدي في ايطاليا. البنات، كنشكر الناس اللي عطاوه لي، ما غنسميش ولكن كنشكرهم بزاف. وهذا ليزار اللي عطاتني صاحبه بنتي بالمخاد ديالو ربعه بكل شيء. المهم انا غنكمل ونوريكم. انا مزوينات والبنات، شوف كثير غزال، ماركة فنه. هانتوما البنات، شتي هذا كي جا غزال، هذا الابيض مع ليزار فيه الابيض والمخدات بيضين، وهرستو باللون ابيض مع هذا اللون مغموق، هرستو باللون الابيض باش جا واحد المنظر غزال البنات. يلا نقاد هادي اللي كنت قديت معكم ديك المرة، قلت لك شي نهار غادي نوريها لكم. هانتوما غادي نقادها ونوريكم النهاية ديال البيت ديالي. البنات، انا عزيز عليا اختي نعس في سميتو، ولكن درت واحد ال défaut، بغيت نركب الخاميه طيحت هذيك الحديدة الاخرى اللي بغات تشد ليا الطويله. دابا حتى الغدا ونشوف لي صاوب لي ولدي اللي غادي نركب الخاميه. جبتها في البيض حتى هي الساعة ما تهرست ليا الحديدة صافي. المهم البنات، مسحت هنايا كله، لقيتو مغبر، راه شهرين تبارك الله ديال السفر، وقديت فيه الروايح ديالي، هما هادو البنات ديالي وديال ولدي، ديك الزرقاء ديال الرجال هانتوما. وقديت تما داكشي ديالي اللي كندير في يديا صافي. هنا الكريمات اللي كان الكريم ملي تغسلي ديرهم في الليل يديك ووجهك وداكشي، درتهم هنا صافي. هنا داكشي اللي كنحتاجو كله العيالات راكم عارفينو. هذا البنات شحال عجبني بزاف هذا، هانتوما هذا التسبيحة البنات، ها زوين، هانتي تبقاي دوزي وكتحس بها، زوين بزاف، جبتو من السعوديه. طابلو اللي مال فيا صافي. هنا ال coiffeuse كندخل نحط صاكي تمايا، والناموسيتي هي هذه البنات. هانتوما دوك المخدات جاو غزالين. هنا البنات مع الصهد، كان عندي الصهد بزاف، وكنحل الشرجم وكتدخل الشنيوله قدا قداش، والله البنات اللي كتدخل قدا قداش، وهذا ما تيخليهاش بعدا تقرصك. هانتوما هذه هي اللي قلت لكم انا كتعجبني هذه تكون هنايا، ولا جا عندي شي واحد الدراري الصغار ولا شي حاجة كتاكلهم مساكن شنيوله كنعسهم هنا. الصلاة على النبي البنات، هذا هو البيت ديالي المتواضع البنات، صلاة على النبي. هذا هو بيتي، وانا عزيز عليا اختي الناس في الراحة والله العظيم. واي واحد راه تنعسي غير 4 السوايع يكون داك الشيء نقي ومرتاح، ولا تعيشي ولا تنعسي حتى 10 السوايع الا ما كنتش مرتاحة ما تنعسيش. ايوا وصلت على النبي. دابا نمشي نشوف ثاني اش غندير اليوم مع التخمال. غندير شوية ديال الرز بالدجاج والثومه. درت هنا ربع كاس ديال الزيت وراس تاع البصله رقيق شلطو، وغندير دابا واحد الضرس ديال الثومه غنحكو ونرجع معاكم. غندير اختي جوج فخيضات غير انا وولدي، ولدي كاع تيبغي ليا الدجاج بزاف، نقليهم حتى هما مزيان كما كتشوفوا حتى هو، ونرجع معاكم. ما شحرت الدجاج مزيان تاخذ ليا اللون، شديت رويس ديال المطيشه صغير قطعته حتى هو رقيق بزاف بهذا الشكل صافي. غادي نخليه حتى هو تيتحمر معاهم. عندي هنا ضامه ديال الزعفران، حبه هيل والقرنفل، عندي خرقوم بلدي، شوية سكينجبير، الابزار، القوام ديال الروز، وعندي الكاري هذا صافي والملح. البنات، هادشي اللي كندير انا في الروز. البنات، مع التخمال قلت زعما ندير غير الروز مع التخمال راه ساهل، والله اختي ما ساهل، حتى حاجة ما ساهله، نكذب عليكم. حتى هو تيشد لي تقردي ديري تنصبي المرقه وتنوضي احسن منه. لكن تشهينا الروز ولفناه في الامارات. دابا البنات غادي نديروا العطريه اللي وريتكم كلها. ونهرس هاد الزعفران. هانتوما البنات غندير غير نص معلقه ديال الكوري. صافي تشحر هادشي نبلل. بعد ما تشحر ليا صافي كمل، غنبلل دابا القياس. يعني نمشي دابا تيطيب الدجاج ونرجع معاكم. غنجيب اختي الروز حتى بللت وخليته كيطيب اللي غندير الروز مع هذا الروز دغيا تبارك الله كيطيب. غندير هنا جوج sachets وغندير فيه شوية ديال الماء. صلاة حنبي البنات، تسمحوا لي نسيت ما وريتكمش معلقه ديال المطيشه ديال الحك كنديروه هنا في الروز، معلقه مطيشه الحك. يلا اختي نخلي هادشي يتحمر وغادي نكملوا الفيديو. اختي خويت الروز كله، هانتي كما كتشوفوا كنحركو في الاول صافي، وغنخليه حتى يشرب تماما وتبقى غير الحبة مفرزه وصافي، ما تبقاوش تحركوا كيتعجن في الاول صافي. البنات شوفوا الروز تبارك الله حبه حبه، هانتي ما شاء الله، مع ما تحركوش باش ما يتعجن. دابا غادي نخويه في الحرارة هنا البنات باش يبقى ليا سخون. بسم الله، تبارك الله حبه حبه. يلا نخوي ونرجع معاك. اختي خويته في الحرارة، غنجيب الدجاج باش يبقى سخون تنسالي، باقي ما ساليتش بعد ما تحمرته في الشوايه الهوائية. شو تبارك الله. صافي دابا غندير papier aluminium ونسدو حتى نبغيو نتغداو. صلاة على النبي البنات، غنحطو الغدا ديالنا. بسم الله. قلت اليوم عندي التخمال وعندي الروينه، ندير الغدا ساهل. الساعة اختي طلع واعر ما ساهل والو، ولكن لذيذ بزاف وغزال، جربوه ما تندموش عليه. والصلاة عندي اليوم شاركت معكم النهار ديالي، كنخمل بشوي بشوي، كل نهار كندير شوي.